بعدين والله مو انا انت والله مو انا ظهر الحق وزهق الباطل. هذا يطمئن مو انا اذهب. تعرفوا رجعوا لي الانرجي تبع البارح مش حلوه خلاص. لا لا والله مو انا ظهر الحق. وزهق الباطل. ظهر الحق. انا بعترض يا جماعه. لا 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 والله هذا مو هيك خير انا انعم انعم والله في عندي اذهب. شوف مراد الصبح الساعة 3 الصبح دعاء كانت بعد نزل من الدرج. قلت له مراد انت منيح؟ اسأليني شبك هلا. مراد انت منيح؟ استغفر الله. اسألي نفس الرياكشن ها اسألي مراد انت منيح؟ مراد انت منيح؟